Ijani de grunyu wey bay Nyu bak sa waji barama wey bay Malam tijani de gel ma wey bay Malam tijani moy way bay Way bu ñu mere suñu la gisere قدم العظم مرفعا وأكرمهم نفسا وسهرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى ويخشع فقد كان خير الخلق رحما وفخما ولائبة المشهود تقلم وأزهر دون مدعى العين تزدري بعين مات للخمينة ترتع وإنجم عين أهدب الشفر واسع جبين رسول الله الخلق سعود أزج عدل وشفق مدور فلحيته كف وصدر واسع ومنكب وإله تهام ورب القلب طه رفع كيابض عبد وعبد ذراعه ورحب راحات والأنوار تلمع وغير شذب عظيم فاتس من الخلق يرفع ويشنب رغم تواب السماء جليل تحب غمام ولا البرق وهامة لشعر ترشد تقابض طرف ساكت ويخشع وهامة عربان شعر ترشد تقابض طرف ساكت فهو يخشع وأحزانه موصولة بتفكر إن قال كان الفصل والحق وقع ويغور نحو الأرض غالبا يسوق صحابا والملائكة تتبع فجيب رسول الله يشبع دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويدمع وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرفه فبذا رسول الله لم يحرم فأحلو خلق الله أعدل خلقه من الناس أسخى بل من الناس أشجع
ويخدم لأهل غير يحسب عليه ويقطع صوبا وهو للحم يقطع أشد حياء ويأتي من دعاه ويغضب المولى إلى الحق يرجع ولم يتورى عن حلال ولو حلال ولم تنهي في غائب الوقت يشبع ويركب أحيانا جوادا ومرة حمار وحين الرجل يتقلع كذلك هذا النفس والطيب فريح وجالس أقوام الأصوات ترفع ويمزح أحيانا يعانيه مرة فما أب مد قط من الشأن ورفع وما حقر المسكين يدعو جميعهم فبالله يخطب الخلق أجمع أكرمهم من يا أجل كرامة وخصصه من للخلائق يرفع عليه صلاة الله ما ذر شارق وظلت حمامات عن الغصن تزع وما ربما يمدري عن ساحة النبي وزخره أمداحا ويفتو ويزع وعالم أصحاب المذاق وشيق وبرق بدا نحو المرق ثم سلام فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم سلام صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشط ثقافة إبراهيم والعلم كله مديح الإمام الهاشمي ثقافة إبراهيم والعلم كله مديح الإمام الهاشمي وفضله ومن فعله نهج الإله ودينه وليس سواه إنما القول الإسلام بالوحي داعيا إليه جميع الناس قد عم ظله قديمك هذا في باريس معوقا سواه لدى واد النقى تم وصله
تسمح الأيام بالسير للنقى فيقضي لنا كل الفوائت يلو فبطل عزلي عن نفوذ جنبي فيرحم خير الناس من طال عزله فيمشي لذاك الجناب معفرا خديدا وذال السقوط عني في سقاما كلا عنه طبيبه وجراحه واشتد في الجسم ويله وفر اصطباري بعد أهل تجلد وقد طر طل الدمع حقا ووبل على أن لطف الله ثم جماله لقد غمرني لا يرى عوض شكله يجي العائدون لا يرونه مشوشا فقد واب فرع السقم عنهم شرحت بذا حالي وليس بحاجة إلى الشرح والتبيين والحل حله معي ذكر مولانا الجليل جلاله من الصادق المصدوق أحمد صارت عيناك أحلى معيشة من العبد فهو الحمد لله كله رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول إيمانا خديم ثواب الباب وهو مؤمل نيابا تصاغر عندي خير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا كفك مصطفى البرايا طلا يخاف زوالا ففي كل حي قد خبت بنعمة وإني كشاس قدر نوالا عليك صلاة الله ثم سلام تشمله أصحاب النبي وأنا رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى رسول
تقبل من يحكي عليه صلاة الله ثم سلامه وذا سير قلبي وهو محض عطائي دموع كرقراق النور تبرر على صدق شوقي بين ما الوقت موين على هيكل فوق الغمائم قاصدا مزارك أعلى الناس خلقا وأحسن محمد يا خير الأنام فما ترى لتيم شديد الحب والمدح يحسن إلى جمعك المداح ينمى وإنه أسير هوى لم يلف في الدار يتقن فكل شفيعا يا شفيع فكل من سواك فقير للشفاعة معلن وإني أرجوها بشيرا ولم أنل لها سببا غير الكبائر تلان أتيتك لا أرجو سواك محمدا وأنت مزوري أنت للخير معدن أتيتك لا أرجو سواك محمدا وأنت مزوري أنت للخير معدن بفاران بالبطحاء بالبيت تقبل الخديم الرفيق للجنان فيؤذن فصل رسول الله طه مؤملا فلم يكن من عند غيرك مأمن أراني كغيري لاجئا عند بابكم وكل عظيم السهل كل يدندن بموقف بدر لا يزال تذكري إلى من غدا يحمل ثمار ويؤمن أتيتك يا خير الخلائق مويلا أردك تعلني وحالي تحسن وتشفي سقامي تشبر لا كسرى سيدي وتعفو عن أسواء درى المؤمن مررت ببدر بالفرائس برب غلال مسجدي والحر بالقلب مكمن لك العهد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن لك العهد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن تؤرقني حبك ليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يلعن عليك صلاة الله ثم سلامه أتاك خديم قاصر وهو مؤمن ما لم تجاني دقر نويباي نباك سواجي برهام ويباي ما لم تجاني دقل مويباي ما لم تجاني موي واي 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 بجمري سنو
جسيم